إلا الله. هذا صوت الفائز بمسابقة الأذان في عطر الكلام، محمد الشريف من المملكة العربية السعودية. شاه مرادي، ألف مبروك، 3 مليون ريال من المملكة العربية السعودية. سعودي، إذن أنت صاحب اللقب محمد الكلام. ودون أدنى شك لا ننسى الصوت العذب ضياء الدين، ألف مبروك أيضا لك المركز الثاني، كنت رائعا عذبا. محمد ريال سعودي. إذن الفائز بلقب عطر الكلام يونس آخر، فعلها يونس شاه مرادي من إيران، يفوز بالجائزة الأضخم من نوعها على الإطلاق، 3 مليون، كأكبر مسابقة لتلاوة القرآن من حيث عدد المشتركين، أكبر مسابقة للمركز الأول. يسرنا بهذه المناسبة أن أولا كان في عشرات الآلاف من المشاركين من أقاصي الأرض وغاربها. لجنة الحكام هي من خيرة علماء ومشايخ المجتمع المسلم. المنهاج لهذه المسابقة والمعايير كانت عالية جدا. النواتج من ناحية إثراء المركز السابع في فئة السابع، في المركز السادس، في المركز الخامس 500 ألف ريال في مسابقة عطر الكلام في فئتي القرآن والأذان. هو